السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توجور معكم كوكي كوافير اي استيتيك. لا لوسون تاع اليوم راح تكون لي في ان موديل ان شينيون دار حاله ومازاله داير حاله الى يومنا هذا. بالبوستيش، يعني انا ما عنديش لا ميم كولور تاع البوستيش تاع شعر البوبيه. يعني توجور داك النهار وحده بعثت لي قالت لي اختي وماش تصدق لي لا كوافير وعييت كيفاه ندير مع البوستيش. علاه؟ باسكو ما تعرفش تشري كاليتي تاع البوستيش، تشري داك اللي يجي يزلج، هذاك اللي بري. هي النوعيه المفضله هذه. هذا يجي حرش كيما راكم تشوفوا لي فيه. شوف هذا يجي ثقيل، يجي فيه الكوفخي ديجا، يجي فيه الكوفخي راه يتباع يدير 45 الف 50 الف. انا راني مقطعاته هنايا، ها دايرته يعني كل يعني كل مرسو وحده، ولا كل خصله ماشي مرسو، كل خصله وحدها، يعني باه نتحكم نحط الشعره وين ما حبيت. يعني هذا استعملته شحال مع عروسه ومازال اكزيستي عندي. من بعد ندير لكم درس كيفاه تستحفظوا يعني على لي بوستيش. يعني دروك انا شادرت قسمت لابوبي تاعي كوم دابيتود، لا مش منا ومنا، وهذه دوك نقوف نكريبيها ونديرها بومبي. وهنا كوم دابيتود درت كو تشوفال اللي راهم شايفين لي فيديو تاوعي راهم عارفين شنو نهضر. لا تفاهمينا محلوله مطبقه. شوفوا كيف راح ندير لها، نلوي عليها الشعر كوم دابيتود. سمحوا لي على الموسيقى دونك يعني باش تسمعوا احسن. هاي ليكم، وراح نبلاصي نزير مليح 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 مليح، وراح نبلاصي اصبروا. راح نبلاصي لاطوف. نورمالمون هذه سنان نزيد لها هاك باش تجيني لتحت تجينيش للفوق هاك. يعني انا نحكم فيها هنا ماشي هي تحكم فيا. هاي ليكم، هاي ليكم. يعني انا توجور نقول لكم تخيطوا يعني، ولا توف كل واحد يحطها كيما بغا، يعني ماشي كيما بغيتو. حساب راس الزبونه، كان راسها كبير راسها صغير، ماشي تحطوه وخلاص يولي راسها كيف كسكس. الا تعرفوا باللي كل زبونه يعني وراسها شعرها خفيف. لاطوف الا تكون قد راسها ماشي كبيره. وبزاف اللي سقساوني على لاطوف حلوها، يعني تحكموا فيها كيما بغيتو. يعني مش قانون انه لاطوف اللي تكون مبلعه تخدموا بها، نو مش قانون. دونك وتوجور زيروها لاطوف الا تتزير، باسكو مع التصديره يتجبدوا لها راسها، مع كاش حاجه يطير كلش. دونك شا راح ندير كم تعرفوا السيستم تاعي كوم دابيتود. نغطي لاطوف. هي توجور من الاحسن دائما نقولها ونعاودها، شغل كي ديروا لاطوف شيرات اسيو ديروها يعني نفس لون شعر الزبونه. هاي شوفوا انا غير نسترها، شغل نغطي لاطوف فما تبانليش ديك لاطوف الكحله، مي مالغريتو غادي نغطيها بالبوستيش ما تبانش. شوفوا يعني. ويعني المبتدئات اللي ننصحكم بها ما تخافوش من الشعره، يعني كاع الا خسرتوا حلوا عاودوا حتى تتعلموا من الاخطاء تاعكم. يعني ماشي يعني هذه مش رياضيات، نورمال كل وحده ويديها، كل وحده وفهمتها، كل وحده وتقنياتها. دونك شوفوا نوزع يعني هنايا باسكو زيرتها سي بوغ سا راه الشعر يتحرك بالسيف. دونك هاد العفسه هذه هكا معليش، يعني انا المهم غطيت لاطوف ما يهمنيش. وتطلع وليت بغيت لاكي تلاكي بعد تهبط لي غوبوس دبر راسها. جيسبر راح يتبان لكم هكا. دونك شا راح ندير كوم دابيتود. هاهي ليكم هادي نكريبيها هنايا تكريبو، يعني باه ديروا لو بومبي. انا ما راحش نكريبي، ما راحش ندير البومبي. علاش لي في؟ باسكو راه فيها غوفري تولي دوبل تات. هنا هادي اتونسيون، يعني ولات تحب يعني يليق الكريباج. كنت تعرفوا كيف ديروا الكريباج نورمال. ان شاء الله تكون كاينه فرصه وندير لكم على زبونه. بزاف اللي كتبوا لي على الماكياج، ان شاء الله تكون كاينه ماركه وندير لكم عليها الماكياج ونعلمكم الماكياج. الماكياج حاجه جد سهله، تحكموا غير لي برينسيپ يكون عندكم ماكياج شباب وتولوا تخرجوا واش بغيتوا. دونك انا راح نزيد ندير، راح نزيد نغطي كامل الشعر تاع البوبيه كيما راكم تشوفوا. هنا شتو درت لاستيك خير، تقدروا ديروا هنا مساسيكه، يعني كل وحده واللي تساعدها. هنا شعر غازر، كون جا شعر خفيف ندير مساسيك مساك منا ومساك منا يكونوا كروازي. مي هنا تالمون شعر غازر شوفوا ها راه فيه الكوفري، غير نطلع يجي لو بومبي نروحو بلا ما نكسر راسي. شا راح ندير؟ شوفوا البنات ها هو ليكم
وين راح يروح كامل هذا الشعر؟ راح يروح تحت لاطوف. تقدروا ديروا له كاع لاستيك وتواسوا. انا بلا لاستيك هنايا هكا وتعاودوا تدخلوا تحت لاطوف. نصبروا مازال بلايص هنايا يعني بيكون توزيع شامل، جهه فيها وجهه ما فيهاش. لا يعني وتحكموا بالمساك. دونك جيسبر راهي تبان لكم وما غطيت لكمش لا كوافير يعني بشعري ولا براسي. تفيكسوه باسكو داك الشعر ما عندكم ديروا به، بالذات اللي عندهم شعورهم خفاف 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 الا قبوستيش باسكو ما تقدري تخدمي لها به والو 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 والو. يعني كاين اللي مسكينه الله غالب يعني كاين اللي عندها بروبليم هرمونال، كاين اللي شعرها هذاك ما فيه، كل وحده وكيفاه. دونك مجبره انها دير باسكو عندها نهار في حياتها الا تكون شابه ويشوفوها الله الله. دونك ها هي ليكم ما يهمنيش راح ندير البوستيج. ها يعني انا المهم هذه هاك بومبي ابان. هنا طلاكو توجور طلاكو. اش راح ندير؟ راح نجيب البوستيج تاعي ونبدا نبلاصي بالجهه ولا من الوسط ولا كيما تحبوا انتوما. كاين اللي ثاني سقساوني على لي زيكستونسيون تسيل، يعني ان شاء الله تكون كاينه زبونه نوريكم كيف تركبوا ساهلين لي زيكستونسيون تسيل، بصح يدوا الوقت ويبغوا الدقه. اش راح ندير؟ ها هو لكم اول بوستيج. انا راهم كانوا متسوسين فاتوا عليهم ما فاتوا عرايس. شوفوا راهم شويه تالمون كانوا مكورين ما كانوش معلقين. دونك اش راح ندير؟ نبلاصي. شتو كي تقطعوا الاخر يعني البوستيج على خوصه اللي يعاونكم في الخدمه. شوفوا راح نبدا نبلاصي كيما راكم تشوفوا. ها يعني تبغوا تخدموا التقنيه بصبعكم، تبغوا تخدموها بالبيناك يعني نتوما احرار. يعني الكاميرا هنا شويه راهي مجينيتني ما نكذبش عليكم باش تشوفوا ما رانيش نتحرك سبيسيالمون غير على جال تشوفوا. شوفوا هنا شويه راه مشنتف باسكو راه فايت العام ما درت لهمش السيروم موالف متهلا فيهم. ها ليكم البنات المساسيك هادو كامل راح يطيروا في لافان كي ندير الشبكه. يعني هذا الموديل دار حاله لكم عاقلين ومازال دروك مازالوا يخدموا الحفافات باسكو لا ماجوريتي مازالوا يعني تاع المناطق يعني ماشي كامل الولايات يحوسوا على الطروادي وكامل الناس تقدر تخلص 2 ملايين ونص. يعني كل واحد ومقدوره. هاد لو شينيون كلام يقول لك كتبي لنا الاسعار يعني تخدم الا كان يعني غير حق يدك وحدها تجيب هي صوالح مليون، وإلا ماشي حق يعني حق يدك 1,800,000. يعني كل وحده يعني نتوما تعرفوا الاسعار. انا ما نقدرش نقول لكم واش ديروا واش ما ديروش. صبروا تشوفوا هنا البنات هذه نقدمها شويه. هاي وينا. دونك هنا راح نغطي هذيك الاخرى باش ما يبانليش هذاك لاستيك. جيسبر راكم تشوفوا. وهنايا ها وليكم يعني جد سهل. ولا يكون لون البوستيش من لون شعر الزبونه. راهم لي بوستيش يتباعوا كاع الالوان بلا ماش بلا لاماش يعني لا كولور اللي بغيتو. راح نكمل نواصل العمل تاعي. نروح للكوتي هذا ثاني من الاحسن نكمل لي كوتي باه نفيني في الوسط. شوفوا اش راح ندير. معليش راح نبلاصي. شوفوا هنايا تالمون ما كاش معلق راه يغبن في الخدمه. راح نبلاصي. معليش نعاود نزيد نغطيه كيما هكا المهم ما يخرجليش مبهدل. ها هو ليكم. جيسبر راهي تبان لكم الخدمه. راني عند التاقه ونصور لكم.
في النهار قلت قبل ما يلحق المغرب تدو شويه فائده. شوفوا هنا التحاته يعني جاي فيه كي البالاياج البوستيش. اصبروا تشوفوا دوك كامل قاعد تشنتي في لافان راح نحوه بالشبكه. البوستيش ما طلاقوش، البوستيش جامي يطلق، الا لاكيتوه قيسوه رموه. دونك راح نزيد وحده لتحت فيني الخدمه تاعي. راني زعما نمشط فيهم باه يسلكوا شويه على ربي. شوفوا واش راح ندير، راح نخبيها هنايا. اش راح ندير، راح نروح لا بعيد اذا بيكون قريب معليش سي با غاف. راح نجيبها هنايا ونديرها هنا يعني ماشي مشكل عادي. يعني انا صحاح شوفوا لي بوستيش جامي دسوهم توجو خليهم معلقين ما يغسلوكمش. شوفوا انا هنا كي كان مدسوس راه فايت العام راه مبهدل. ها هو ليكم هنايا تقدروا ديروا هكا يعني تغطوا داك الاخر ولا نستنى حتى نلحق. ها هو ليكم شغل وحده بوحده تروحوا وتجوا يعني تحطوا منا تعاودوا منا وهي كملت. بزاف د الموديل دار حاله نعقلها من 2003 2004 دار حاله الموديل ومازال لدروك كيخدموه. انا كنت نخدمه العام الاول العام اللي فات ما نكذبش عليكم. دونك اش راح ندير، نخبي توجور هنا جامي تخلو بوستيش يبان. دونك شوفوا هنايا كي راه معفش تالمون كان مدسوس. شوف كيف راح تحطوا الشعره. ها هي ليكم مساسيك، هذا مساسيك كامل دوك يطيرون في لافان غادي يروح. شوفوا كان ينعكس وحده بوحده. دونك راني قلت لكم الاسعار يعني وحسب الولايات. يعني كاين الزواليات اللي ما عندهمش تهلاو فيهم صح في هذوك. كاين اللي مسكينه ما عندهاش ميم با باه تروح تكري اون روب بلانش ولا مسكينه الحفافه. كاين اللي مساكين يسكنوا برا والله يغيظوني. كاين اللي ما عندهمش يعني. وهذوك على بالكم هذوك اللي ما عندهمش مساكين تلقاهم ما يقاشحوا ما يحوسوا على لي بخي مساكين والو بارابور اللي زعما تلقاوهم ولاد زعما المدينه وعندهم ولا باس عليهم. مانيش نعمم ما تقوليش راكي تتعمي مي والله توجور القلالين مساكين والله ما يقاشحوا. اللي عندهم مساكين يحطوها. يعني انتي تولي تقولي معليش نخدم لها باطل من عندي وما يغيبنيش الحال بارابور هذوك اللي جو يقاشحوا واختي وزيدي وعاونيني. وكاينه حاجه نوصيكم عليها يعني النساء يعني سوق النساء كونوا جونتي بصح. كاينه حاجه شيرات تعاملوا بلا كارت ناسيونال. كاع في الاول يجوكم ناس ملاح ويحلوكم وبيقضوا صوالحهم ومن بعد ما يردوكمش الصوالح. يعني ما تعطيكش لا كارت ناسيونال ما تعطيهاش لي زاكسيسوار يعني سينو شدي دراهم ما كاش الزعاقه باسكو في الاول كاع يجوا يحلوكم قد ما يقضوا صوالحهم بعد ما يردوكم صوالح بالك ما يخلصوكمش ميم با تقولك السنه مور العرس. دونك ما تامنوش فيهم. يعني انا صراو لي ديكا بالك من بعد نحكي لكم عليهم باللي الثقه منعدمه. يعني كاين اللي كنت نتعامل معاهم بالكريدي وما عندهم شو دي كليونط فيدان ما نكذبش حاشا ماشي كاع بصح كاين اللي نقسم لكم بالله لا نصابات محترفات. كاين اللي زعما جايبينها شطاره. خطره جاتني وحده زعما تحكي لي باللي في عرسها حشاتها لاكوافيز الفلانيه وما ردتلهاش الاكسسوارات والصوالح. من ثم زعما شغل ثاني نبهتني قالت لي انا فلانه والله ما رديت لها غلات عليا علاه غلات عليك ثاني هي راهي كاريه وعندها لي زامبو وعندها كل شيء يجبد البرودوي عندها علاه انا اعتبرها سرقه. تقول لك الحفافه ردي لي صوالحي وانت ما تردي لهاش تقولها واه من بعد ما تشوفكش الى يوم الدين. علاه دونك على هذه انا نقول لكم كونكم حريصات ما تامنوش. شدوا لا كارت ولا شدوا الدراهم يعني ما كاش الهضره.
انا واحده خطره ثاني كانت معاها كنتهم بغات تلعبها لي شاطره، قالت لي من بعد وما يشري رفضه، قلت لها شوفي تحط لاكارت، تحط الدراهم تخرج، ما تحطش نحي لها كلش، والله كانت عروسه قريب يرفدوها. قالت لي، قلت لها حطي تليفونك، ما عندكش حطي تليفونك روحي جيبي لاكارت. يعني كتشوف وتحس، حسيتها باللي فريمون بات دير لي صوالح وما تردهمليش، وخدمت لها والله ببري باطل، ما نكذبش عليكم. شغل ماشي العروسه كنتهم دارت بغات تلعبها لي شاطره، قلت لها انا ثاني شاطره، انت شاطره، انا ثاني 10 شاطرين. يعني قلت لك وصيتك نهار الاول باللي لا بغيتي يعني نعطيك لي زاكسيسوار وصوالح تخلي لي لاكارت، ما تخليش. ما انا ما انا حتى انا ما نسامحش معاك، يعني ما نلعبش. وسمحوا لي خرجت على الموضوع، راكم شفتوني كيف كنت نركب. ها هي ليكم، يعني سهله جدا وبسيطه، يعني كامل يحبوها وما زالت لا طوندونس تاعها. شوفوا ميم با بوستيش. ها هي ليكم، ها هي ليكم. دوك شا راح ندير لي فيه، راح نركب الشبكه. الشبكه هي اللي تفيني باه العروسه تصدر وما طيرلهاش وتشد لها. وها هي ليكم لا كوافير، ها هي الشبكه. دونك قبل ما نركب الشبكه كاينه حاجه، لاميش شيرات. شا راح ندير، يعني انا هذه غير بوبيه، يعني كون ما جاتش بوبيه تقدروا تانديلوها منها وتجيبوهم. انا شا راح ندير، راح نديرهم هكا صفيره، نجيب وحده منا وحده منا. يعني نحوسكم تكونوا حريصات، باسكو النساء والله ماشي ساهلين. صوب النساء سقسوني عليه انايا في النهار الاول، يجوكم يا اختي ويا اختي ويحلوا ما يقضوا صوالحهم يدوروا عليكم. انا نقول لك ما تستعرفش بيك من بعد، ما تعرفكش كاع تلفك. دونك فيني باسكو الا كنكمل لا ماشي هي الاولى. شوفوا كي خرجت شابه، يعني تقدروا تضفروها. سينو تجيبوا بنفس الطريقه، يعني كي يكون لون شعر الزبونه، شوفوا ديروا كيما هكا، فيكسوا هذه، جيبوا هذه فيكسوها بمساك هنايا، وكملوا بلا ميم ميثود اللي خدمت بها انايا هاك. يعني تسموهم لي زيس، يعني كل وحده كيف تسميها. ها هم ليكم. هدرت بزاف اليوم ياك. دونك ها هم ليكم. يعني والله الدومين اللي رانا فيه والله مو سهل يا البنات، احرزوا رواحكم. يعني وكل وحده ومقدورها، اللي تقدر تروح عند الحفافه وقادره على شقاها تروح، واللي ماهيش قادره يعني من الاول فهميها، قولها اختي باللي ما عنديش، الا تقدري تعاونيني. يعني والله يعني احنا يعني ناس انسانيين وفينا الخير، ماشي غير اللي عنده نخدموا واللي ما عندوش ما نخدمولوش. ياما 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 يعني فينا الخير. علاه يعني ماشي لهاد الدرجه، الناس ماشي غير دراهم. دونك ها مليكم، ونوصيكم على الزواليات تهلاو فيهم، هما الصح قسم لكم بالله. يعني قلالين كي نتفكر كيلكو بيرسون، نتفكر زعما كيفاه فوت معاهم وكيفاه مساكين وكيفاه يا حاي نخدم لهم باطل ونزيدهم من عندي. دونك راح نفيكسي الشبكه. الشبكه تفيكسا كامل الشيرات الصاير داير، علاش؟ باش تشد لكم اونكا، ويعني يعني شعره تحصل لها في الشده، في هذه ديري بها الشده، رقدي بها، نوضي بها، ما تتحركش ما تبوجيش. ها هي بينا تصدري بها، يعني ديري واش بغيتي. دونك شنديرو هنا لي في لا فينيسيون سي نحو المساسيك. انا السر تاع الشبكه هذا عطيته لكم في شحال من كوافير، يعني قلت لكم لا فينيسيون سي الشبكه تبان اون كوافير واجده راكبه، يعني ما تكسروش ريسانكم. ها هي ليكم. دوك نزيد لها كلكو اكسسوار يعني باه تبان واجده جاهزه. تسمحوا لي يعني جيسبر راح تبان لكم مع الاضاءه. يعني هنا درت بوستيج، يعني ماشي من نفس اللون تاع الشعر تاع الزبونه. دونك راح نركب الاكسسوارات. على سبيل المثال نجيب هذا، ها هو ليكم، نبلاصيه واحد منا. لي زاكسيسوار انا كانوا عندي كنت نكريهم، دايرتهم في خزنه عندي اكوتي، نكريهم يخلوا لي لا كارت ناسيونال، يعني نورمال يردوهم لي نورمال. بصح الثقه في الوثيقه، يعني ماشي بالهضره، باسكو نساء لا اله الا الله لا ماجوريتي ما نحكيكمش، وراكم تعرفوا، راكم حلاقات وراكم تعرفوا بلا ما نقول لكم، ومازال اللي غادي يحلوا غادي تشوفوا العجب. غير ما تنصدموش. دونك اللي تكونوا قافزات وفحلات من الاول، يعني ما كاش الزعاقه، يعني جونتي كول بصح في الحدود يعني تاع العمل. هاي ليكم. دائما نقول لكم الاكسسوارات يعني يزيدوا حلي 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 في في لو شينيون. دونك كيما راكم تشوفوا، ها تقدروا تهزوها هكا تحركوا، يعني كاش ما عفسه ما عجبتكمش تزيدوها.
نورمال، يعني نتوما هنايا احرار. دونك شنقول لكم، ها لو موديل تاع اليوم، يعني وريت لكم لو برينسيپ تاع البوستيش، يعني يكون جات فيه عروسه تاع بصح ولا بنادم، بيان سور نوري لكم خير وخير، يعني باه تشوفوا كيفاش يعني نفس لون الشعر، نفس يعني نفس الشيء، باش تشوفوا يعني باللي لازم يكون دمج الالوان، يعني يكون نفس درجه اللون، ما يكونش مختلف. يعني بغيت نوريكم غير برينسيپ كيف تركبوا البوستيش، يعني ساهل ومازال. يعني هذا تتصدر به العروسه ترقد ما يتحلش، يعني تكون عروسه بعيده ديروه لها ما تخافوش. وكل وحده يعني واش تبغي، كاين اللي يبغوا كوافير 3 دي، كاين اللي ما يبغوش كوافير 3 دي. انا نوريكم كاع كلش، القديم الجديد، اللي بغيتو ديروها ديروها، يعني لكم حريه الاختيار. واللي باغيين يتعلموا يبداو، يعني يروحوا يتعلموا هادو ومن بعد يروحوا للجديد، ماشي يحوسوا على الصعب ديريكت، لا يروحوا للقديم ومن بعد يروحوا جايين للجديد. دونك ما نكثرش عليكم، باش نقول لكم اللي عجب هذا الدرس تاعي ما تنساش دير لي جيم، تهلاو لي في روحكم، والدرس القادم ان شاء الله. السلام عليكم.